يعني اني هسه قاعدة وما الي خلق وما طايقة بشر، ورحت للمحكمة ورحت للمركز وقدمت دعوة، ودا يقولون انه اللي اعتدى على رزان هم اشخاص غربة. لا، اللي ضربوني واللي سلبوني واللي كانوا يدرون واللي حاولوا انه يقتلوني واللي سووا لي سحقات كهربائية هم ديلانج. محمد ابو مشاهير العراق، انت يا رجال صدق ما كان فلوس لك كان قلت لي انا احول لك 200 دولار، 300 دولار ولا تدخل بخطيتي. لك ايش قد انت مو رجال، ما تستحي، مو عيب عليك؟ لك حولوا لك فلوس لو شنو؟ تقولوا من المشكلة اللي ويا رزان هي مشكلة شخصيه. لا، مو مشكلة شخصيه، هم اللي ضربوني وهم اللي سحبوا الجنطه وهم اللي سحبوا كل شيء، ماشي؟ وما اريد هسه اني انزل اسماء، انا ما راح انزل هسه اسماء.